وصلنا بالسلامة الأراضي الفيومية، بالتحديد قرية تونس. جبت الأولاد يقضوا هنا يومين 3 في قرية تونس كتغيير جو. هما بالنسبة لهم عمرهم ما جم أصلا قرية تونس قبل كده. راحوا الجزء التاني الفيوم، لكن الجزء ده ما راحوش قبل كده. فقلت أجيبهم، والفكرة إن هما جايين أصلا مصر لمدة أسبوعين بس أجازة، وبعد كده راجعين على إنجلترا تاني. ولكن راجعين على إنجلترا عشان هتبقى آخر مرة إن شاء الله هيروحوا فيها إنجلترا، وبعد كده هيجوا تاني مصر عشان يخشوا المدارس هنا في مصر. وهي دي المفاجأة، أو هو ده القرار اللي أنا ما خدتوش دلوقتي، لا أنا واخده من سنين فاتت. الناس اللي متابعة الفيديوهات بتاعتي من زمان قوي عارفه الحاجه دي من زمان جدا، وانا نفسي فعلا انا مخطط ان شاء الله ان انا باذن الله مدي لنفسي يعني تايم فريم 5 سنين 6 سنين بالكتير ان شاء الله باذن الله هنزل استقر في مصر. حلم من احلامي ودايما بسعى له ان انا في يوم من الايام استقر في مصر، والحمد لله جت الفرصه اللي هي دلوقتي ان انا اقدر ان شاء الله باذن الله ننقل كل حياتنا لمصر. ايه اللي هيتغير في حياتنا، وايه اللي هيتغير في حياه كريم، وايه اللي هيتغير في شغل كريم لما احنا ننقل مصر؟ ولا حاجه. كل حاجة هتفضل زي ما هي، كل حاجة هتمشي زي ما هي، ولكن حياتي الشخصية أنا والأولاد والمدارس والكلام ده كله هينقلوا مصر، ونستقر في مصر ونعيش في مصر إن شاء الله. ورغم ان كل الناس بتقول لي لا ما تعملش كده، هتسيب انجلترا وترجع مصر ومش عارف ايه، وانا من زمان جدا وانا مؤمن من يوم اللي سافرت فيه اصلا، مؤمن ان انا هستقر في مصر، ومؤمن ان انا مهما لفيت ورحت وجيت انا هستقر في مصر. هل ده معناه ان انا هوقف فيديوهات سفر؟ لا، انا هسافر وهروح وهعمل كل حاجه كنت بعملها وانا بره هعملها وانا في مصر. سفري لا، انا معايا انجلترا اروح اي وقت، معايا اوروبا اروح اي وقت، امريكا، اسيا، اي مكان عايز اروحه هقدر اروحه من مصر عادي جدا. فجوابا على السؤال هل كريم فيديوهات هتبقى في مصر بس؟ لا، فيديوهاتي زي ما هي هتبقى سفر. ممكن ارجع انجلترا شويه، اسافر هنا شويه، هسافر مصر شويه جوه مصر. ففي اماكن حلوه كتير كتير جوه مصر زي ما انتم شايفين كده. الفيوم في اماكن اصلا مش بس في الفيوم، في كل محافظه في مصر فيها اماكن محدش يعرف عنها اي حاجه. يعني مين كان يعرف ان الفيوم فيها الجمال ده كله؟ فده ان شاء الله هيبقى دوري ان انا اوريكم اماكن يمكن محدش يعرف عنها كتير، وفي نفس الوقت اماكن جميله جوه مصر. القرار ده ليه علاقه كبيره جدا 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 بالاولاد، حياتهم والتربيه في مصر بالنسبه لي انا هتفرق معاهم كتير. تربيتهم وسط اهلهم هنا في مصر، هناك في انجلترا مفيش حد، ما عندهمش حد، مفيش اماكن كتيره بيروحوها، مفيش اجتماعيه زي ما في مصر، مفيش الحب والحياه اللي هم شايفينها هنا في مصر. هم بييجوا هنا بيبقوا طايرين من الدنيا كلها وشايفين ان ده احسن حاجه بيعملوها في حياتهم، وانا ببقى مبسوط لهم، وانا شخصيا ببقى مبسوط وانا قاعد هنا. جينا هنا قرية تونس نفسها عشان نوريهم الفخار. يوسف جه هنا لعمه ابراهيم بقى ايه هيوري له ازاي يعمل فخار. What are you gonna do, يوسف؟ I don't know. You don't know yet. Okay, we'll see. طبعا ابراهيم غني عن التعريف. الراجل الجميل ده لو فاكرين فيديو الفيوم ملك الفخار. فلو انت بتتابع كريم عشان كريم بس عايش في انجلترا يعني هبقى متضايق، لكن لو انت بتتابع كريم عشان كريم نفسه ومحتواه ايا كان فين هو، طبعا هتبقى على راسي من فوق. وزي ما وعدتكم وزي ما قلت كريم هيستمر في السفر، وفي كل حته هتلاقيني المحتوى بتاعنا ان شاء الله مش هيتغير، بالعكس ان شاء الله نحاول ان احنا نطور اكتر واكتر واكتر. حقيقه ان مش كل الناس ممكن تقدر تيجي تستقر، خصوصا بعد ما كانت عايشه بره، ان هي تيجي تستقر هنا ممكن بيبقى صعب شويه بالنسبه لهم. مش لوحدي، مش قراري لوحدي صراحه، قراري انا ومراتي والاولاد. كل واحد فيهم عايز يعيش في مصر
قبلي. طبعا انا مش جاي استقر في مصر هنا، يعني يا ريت كان يبقى عندنا المكان الجميل ده ونستقر فيه، لكن المكان ده مكان بيتأجر عادي جدا هنا في قرية تونس. تقدر تأجره مكان لوحدك خاص بحمام سباحة بتاعه، بيبص على البحيرة، مكان جميل. فلا مش هستقر هنا في الفيوم يا ريت يعني، ولكن هنستقر في القاهرة ان شاء الله بإذن الله. طب تيجي تستقري معانا ولا ايه؟ عاجبك الموضوع؟ الكلاب دي بقى مش تبعنا، الكلاب دي تبع القرية هنا، بس شكلهم يعني ايه حابين ان هم يجوا يلعبوا معانا. ازيكم عاملين ايه؟ بنأكلهم ونشربهم، بيفطروا ويتسحروا معانا. اخرج. طب انت هتخرج ولا قاعد انت هنا معاهم جدع شاطر. هنروح نفطر ونيجي بقى نجيب لكم اكل. جينا هنا عشان نفطر، فاضل على الفطار حوالي نص ساعة. ابراهيم بتاع الفخار الراجل الجميل عزمنا على الفطار، فعايزين نشكره لو بيتفرج على الفيديو ده. شكرا ابراهيم جميل، الراجل اصر يعني. كنا عنده الصبح فقال لك لا لازم تيجوا تفطروا عندنا. رجعنا القاهرة بعد اجازة كنا فعلا محتاجينها، اجازة مختلفة شوية للاولاد. شافوا جانب جديد من الفيوم ما كانوش شافوه قبل كده واتبسطوا. يوسف اصلا ما كانش عايز يرجع، كان عاجبه الجو هناك. يا باشا على دماغي حبيبي. ايه الاخبار؟ بعشقك حبيبي يا باشا، اقسم بالله بعشقك حبيبي. يعني اجازة لطيفة. هيرجعوا ان شاء الله انجلترا كمان يومين، وبعد كده عندهم شوية دراسة في المدرسة هناك، ويرجعوا ان شاء الله تاني على اجازة الصيف. مبسوط جدا ومتطلع جدا للخطوة دي. حاسس ان كان في حمل كبير عليا على قلبي كده طابق، واول ما خدنا القرار ان احنا ننقل مصر الحمل ده اتشال. حتى لو في حوارات هتحصل، في مش عارف ايه، في كلام من ده، مش مشكلة، بس اهم حاجة نكون احنا كلنا مع بعض هنا. فان شاء الله باذن الله يعني تبقى فترة كويسة. الفترة اللي فاتت دي طبعا انا ما كنتش ملتزم قوي بالتنزيل والمواعيد والحاجات دي كلها، لان انا كنت طبعا ما بين مصر وانجلترا ومش عارف سفريات تانية، وبحاول ان انا اظبط مش عارف ايه، واشوف المدارس واشوف مش عارف ايه. فكان في كده دوامة كنت فيها، فده اللي كان معطلني شوية عن الشغل. ولكن ان شاء الله الفترة اللي جاية دي هتبقى فترة كويسة، نركز كمان في الشغل. ويا ريتكم تدعموني في الكومنتات لهذا القرار، لان انا عارف ان في ناس كتيرة قوي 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 ضد القرار ده، وناس كتيرة جدا شايفة ان ده مش اصلح حاجة وكلام من ده. لكن انت مش في الموقف وانت ما عشتش اللي انا عشته، فعمرك ما هتقرر ولا عمرك هتتخيل حجم المعاناة. صدقوني والله العظيم ناس كتيرة جدا، خصوصا الناس اللي بتخلف وبتعيش بره، بيوصلوا لمرحلة معينة او بيوصلوا وقت معين لا خلاص كفاية كده. مصر اهلهم، حياتهم، دنيتهم، كل حاجة هنا مختلفة. افرحوا لي عشان انا فرحان. اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. سلام.